السلام عليكم، أنا زكية دوغان. أريد أن أتطرق إلى موضوع يثير اهتمامي: التواصل اللاعنفي. ما هو التواصل؟ وما هو العنف؟ ما المقصود باحتواء التواصل عنيفاً؟ ما هو التواصل اللاعنفي؟ ولماذا هو مهم؟ وأين يفيدنا؟ سأحاول الإجابة على هذه الأسئلة باختصار بالإشارة إلى كتاب التواصل غير العنيف لعالم النفس مارشال روزنبرغ. قرر مارشال روزنبرغ أن يصبح عالماً نفسياً بعدما تعرض إلى أعمال عنف عنصرية، فاهتم بمفهوم العنف اهتماماً. وفي عام 1999 طور عملية التواصل اللاعنفي، وفي عام 2003 ألف كتاب التواصل غير العنيف لغة الحياة. التواصل هو تبادل المشاعر والأفكار والتصرفات والمعلومات بين الناس، فالعنف هو أي فعل يعطل مجرى حياة الكائن، وهو ليس مجرد حدث مادي أو جسدي. من الممكن أن نمارس العنف النفسي على مخاطبنا بحديثنا أو بتصرفاتنا، ونتسبب في تحول هذا العنف النفسي إلى عنف جسدي بمرور الوقت. على سبيل المثال، الطفل الذي غالباً ما يتعرض للإذلال من قبل والده أو والدته يؤذي نفسه أو من حوله عندما يكبر. فهنا علينا أن نسأل: هل يحتوي التواصل عنفاً؟ أجل، إذا كان في كلامنا حكم ومقارنة واتهام وتحكير، فهذا يعني أن اللغات التي اخترناها هي لغة بعيدة عن الرحمة وتحتوي العنف. لا يمكن التواصل بشكل سالم وفعال عندما نختار لغة بعيدة عن الشفقة. وغالباً الكلمات التي نتفوه بها تجعلنا نؤذي أنفسنا والآخرين، حتى إذا تحدثنا بطريقة تلوم مخاطبنا في الحالة التي نحن على حق، نرى أن مخاطبنا في موقف دفاعي. عندما نتواصل بدون الشفقة لا يمكننا أن نعبر عن أنفسنا، ولا يمكن أن نفهم مخاطبنا. التواصل اللاعنفي منقذ في العلاقة الأسرية وعلاقة الصداقة والزواج، وفي الحياة العملية والحياة المدرسية والعلاقة الرسمية أو الدبلوماسية، وفي جميع العلاقات التي نخطر على بالك. إن مفهوم اللاعنف هنا كما استخدمه غاندي هو حالة الشفقة الموجودة بشكل طبيعي في قلوبنا الخالية من العنف. لا يوجد شر في فطرتنا، بل هناك شفقة، لكننا نتعلم من عائلتنا أو بيئتنا التحدث والتصرف بطريقة نؤذي بها أنفسنا والآخرين. يقول مارشال روزنبرغ: كل ما أريده في حياتي هو الشفقة والإنفاق المتبادل بينني وبين الآخرين بإخلاص. الشفقة هي التي ستجعل حياتنا أجمل وأسهل. هذه هي جوهر التواصل اللاعنفي. التواصل اللاعنفي هو التعامل مع الآخر باحترام وتعاطف عندما نعبر عن أنفسنا بصدق. في عملية التواصل اللاعنفي نركز على 4 عناصر أساسية: الملاحظة، الشعور، الحاجة، الرجاء. الخطوة الأولى هي التعبير عن ملاحظتنا الملموسة دون إضافة الحكم والتقييم، والتعبير عن الفعل الذي شاهدناه سواء كنا نحبه أو لا نحبه. على سبيل المثال، عندما نقول أحمد لاعب كرة القدم السيء، فهذه الجملة تحتوي الحكم،
لكن إذا قلنا لم يسجل أحمد أي هدف في آخر 10 مباريات، فهذه الجملة هي ملاحظة وموضوعية. الخطوة الثانية هي التعبير عن شعورنا عندما نلاحظ هذا الفعل. على سبيل المثال، بدلاً من أن نقول أشعر أنني بحالة جيدة أو سيئة، يمكننا أن نقول أشعر بالارتياح أو بالإطمئنان أو بالفرح أو بالتوتر أو بالقلق أو بالحزن أو بالغضب. وبهذه الطريقة يصبح تعبيرنا تعبيراً أوضح. تسمية مشاعرنا أمر مهم. عادة التعبيرات التي نظن أنها مشاعر هي في الحقيقة أفكارنا. الخطوة الثالثة هي التعبير عن احتياجاتنا المرتبطة بهذه المشاعر التي نصفها. توجد قائمة طويلة من مشاعرنا واحتياجاتنا في كتاب روزنبرغ. ستساعدنا هذه القائمة في التعرف على مشاعرنا واحتياجاتنا وتسميتها. الخطوة الرابعة هي رجاء أشياء ملموسة من شأنها أن تساهم بشكل إيجابي في حياتنا. انتبهوا، ليس الطلب، الرجاء. سيوفر هذا الرجاء الحل. بعد التركيز على هذه الخطوة الأربع، يمكن أن ندعم مخاطبنا للتعبير عن نفسه في هذه الخطوة الأربع، أو يمكننا المشاركة الوجدانية معه. ما الذي ألاحظه؟ بماذا أشعر؟ ماذا أحتاج؟ ماذا أريد حتى أجعل حياتي جميلة؟ وبالنسبة لك، ما الذي تلاحظه؟ بماذا تشعر؟ ماذا تحتاج؟ ماذا تريد حتى تجعل حياتك جميلة؟ بفضل عملية التواصل غير العنيف، من الممكن الكشف عن الشفقة التي نشعر بها تجاه أنفسنا دون إيذاء مخاطبنا، والتعبير عن أنفسنا دون قمع مشاعرنا وإخفاء أفكارنا وتجاهل احتياجاتنا. لهذا السبب أهتم بهذا الموضوع كثيراً، لكن هذا موضوع طويل وعميق. أردت أن أعلمكم باختصار التواصل غير العنيف. يمكنكم العثور على مزيد من المعلومات في كتاب مارشال روزنبرغ التواصل غير العنيف. أنا أوصيكم بصدق بقراءته. أشكركم لاستماعكم. السلام عليكم.